السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا في احسن وافضل الاحوال يا ربي. ونهار جديد ويوم جديد، طاقة جديده، طاقة ايجابية جديده. وغبرنا عليكم واحد النهار باش نجيو لكم شي طاقة جديدة ونرتاحوا حتى حنايا وتعطيو الراحة لعظيماتنا. وانتم معنا ان شاء الله. لقيتونا فين غاديين اختي طيشه؟ ما نعرف، شوف خوسيفينا فين غادية بينا. السلام عليكم مشاهدين خوسيفينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع هاد رمضان، مع الشقه، مع القواطو؟ ايوا ربي يعوينكم، الله يخليكم صحيحتكم. امين امين. وخليكم وليداتكم، خليكم العزيز عليكم. امين امين. الله يصلح الوليدات وينجحهم. امين يا ربي. طلي في الطوشه، طلي. خلينا نطلع. في الطوشه، في الطوشه الاخرى، في الطوشه اسكتلان. فطيطاش كفتان، فطيطاش صغيره. انا كي دايرة فطيطيش؟ السلام عليكم يا اهل المتابعين، بخير. فين غاديين بيا؟ شفتكم خاطفيني وغاديين بيا، فين غاديين بيا؟ ايوا ما عرفتش. دوزي. ما هكا. عرفتش يا اختي، ما عرفتش. خاطفين هما المشاهدين. خاطفيننا حنا، ما عارفين دين. دينهم ان شاء الله. دابا راه مكناس، ما نعاودش لكم، مكناس عامر تبارك الله. الناس دابا كلشي تيبغيو. الناس كيبغيو يكسوا وليداتهم ويخرجوا يجمعوا وليداتهم، وكلشي كيقيس المحلات تبارك الله، كيتحرك عندهم ال commerce. الله يفرج يفرج الجميع. عليهم، يفرج على جميع المسلمين يا ربي. وواحد الشتيوه كطيح تبارك الله ما شاء الله في مكناس، واحد الندى زوين، والناس تبارك الله كلشي خارجين في هاد الشتيوه. الصراحة الله الله الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عندك عندك عندك. حيدي غير من الطريق، حيدي من الطريق، حيدي من الطريق. مسكين جليسات بيت. شتي بقيت ترتيب شي قصيدة خود دابا ملي تكون شتا رقيقه كتزلق الطوموبيلات. الله يعل هذيك الشتا الرقيقة المشاهدين، قاصحة قاصحه، ولا الا عاد دابا قلتها لخالتي. قلت لها قلت لها راه بشوية فوق مثلا الموصل. ملي كطيح الشتا ما تنقدرش نجري، تنقول لها راه تيجلسوا عندي الروايد حافيين. الله يستر. عندي يا كلشي ربي. البلاكيطات حافيين، كلشي حافي. تنقول لها باش ملي كتكون الشتا تندير غير مشيه ديال الجرانه، ها وحيده وحيده شداني انا شي جراوات. شي انا في راسكم، انا راه الموتى كيتحديد ما تنقدرش عليه، تنقول لهم الا جاتني شي موت تجي في دار. الله يستر. دار، الله يستر، يا ربي. شي غيقديه لي بحال هكا ما بقاتش باش يجي متوازي هكا. شبيكه. ياك شوفي قدامك. لا ما تخافي والو، انا رجع نشوف قدامي. لا لا، مثلا نشوف قدامي، نوريهم. قلبي الكاميرا، قلبي فاطمة زهره القدام الشباك. هكاك قلبي. لا انا عندي هاد اللي تضرني، ما قدرتش نشد بزاف. شد. دراتك. عندي هاد المريضة. يلا فاطمه. شو الطريق كي عامرة. راه كلشي بغى يدوز، كلشي مزروب، كلشي غادي توبة الخير وصافي. امين يا ربي آمين. شوف تبارك الله، شو شحال ديال الزحام، شو شحال ديال الزحام. عرفتي مورانا ما تقدرش تصور شي. تبارك الله الناس دابا كلها خارجه. ها. كل الناس دابا خارجه. تيخرجوا الناس تبغي تقدا. وما شنو سميت هاد العقبة؟ الزبيب ولا عقد قناوه؟ لا ماشي عقد الزبيب. اجي. اسمع، انا المكانسه غادي نجري. بغات تقولها عرفتي واحد. السيم جيت مرات. هذا خوتي كنسيد الطوموبيل. ايوا الله جا من عند يستر. الميكانيك، غير الله يستر الله وصافي. يدينا في نجا ويجيبنا في نجا يا ربي. وتبارك الله الحديد كلشي خارج الناس. لا الناس خارجه. تبارك الله. Voilà، شوفوا تبارك الله ما شاء الله البنات، شوفوا هذيك القهيوه شحال غزاله لي الفوق. شوفوا تبارك الله مكناس كيفاش داير، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. المدينة الاسماعيلية. ما شاء الله الاجواء. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. صراحة الله أجواء زوينة. تبارك الله. دابا. الاحلام ديالك، شنو بغيتي تتمناي؟ انا نحك كنتي تتمناي. زوين هادشي تبارك الله. فهمتي، تجي قدك هادي. تجي قدي الله ودي. داك شي قفيطين عندي. صافي. صافي. فنيونه هادي. بزاف. خديت زوين. خلي السيدة تدوز. فيها اللوين زوين. قلت لها لا، قالت لك لا عوت بغات هادي، صافي عوت بغات هادي. هذا ما نديرو، اللي بغات عوت هو اللي غادي نديو، هي اللي كتكسي راجلها، هي اللي كيف ما بغات تشوف راجلها غنلبسوه، صافي هادشي اللي كاين. لا دون واحد. بل ما انت بحال اللي مفتوحة عليها. نيشان. بحال بحال. لا نيشان. حيت ضرب فيها الضوء بحال الا راه مفتوح على هذاك. جبنا جلابه ديال عمر. شي زوين. السلام عليكم. السلام عليكم. ها انتم المشاهدين، دابا راه درنا على القياس ديال بابا، ويسمح لينا ما قدرناش نجيبوه، ولكن معليش المهم نفس القياس. صراحة الله غزال بزاف، صراحة الله مكانسه تبارك الله عليهم. الصناعة التقليدية، بلاصة الصناعة التقليدية تبارك الله. انتم شوفوا المحل كيفاش داير ما شاء الله. انا عجبتني، نقولك شنو عجبكم، عجبتني هاد ال turquoise. ماما ما بغاتش. شنو عجبني؟ ماما ما بغاتش، قالت لك اسيدي هي بغات لولو المغلوق، تنقول لها بغيت لولو المفتوح، قالت لك هي بغات لولو المغلوق، وكل واحد كيعرف ديالو شنو يصلح ليه. كنقول لها راه بغيت له شي لون مفتوح، ماما ما بغاتش، قالت لك خدي ليه لون مغلوق، وهي اللي عارفه علاش. ايوا مرحبا بكم معنا، انتم معنا. واعرين قرونا. يا سلام شي زوين. راه كاين في مكناس في العديد. مريم بقات دور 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 حتى كلشي بدا كيجمع، مازال ما بغاتش تشبع. زيد اختي في حالك. سعد عييتي ياك، ضروك رجلك. انا دغيا كتعيا. شي جلابه نزوجوه صافي. ما بغاش، عيينا فيه. وما تجري وحنا تابعينه، وشوف فين وصلوا. شوف ولات ساهله هربات علينا. ولات كتجري. لقيت انا يد بيبيزا. واش غنديرو؟ ما توريش ماماك وجهها. لا لا ما شتيتش ماما. نشوفوا شنو عندهم عاوتاني. عرفتي هادو فكروني في الصبيبطات فاش كنا صغار، على حلاوة وعلى حلاوة. كانت تشينا ماما بحال هاد الصبيبطات هادو، عرفتي كي كانوا كيبانوا لي يا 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 ولا كت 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 كت. هادشي واعر هادشي. ماما بغيت هذا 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 هذا. كانت شحال هادي ماما كتشري لنا بحال بحال. لا لا مريم بغيت لك هذا. ياك صافي غيجيني زوين. الله يوليداتكم ان شاء الله، الله يفرحكم فيه. يعني شي حاجة الله يفرحكم فيها. داكشي زوين. عرفتي مازال عندي داك الحس الطفولي، فوق ما نشوف بحال هاد الصبيبطات كنفرح. اللي عنده شي وليدات صغار يتمتع بيهم. انا امنيتي نهار نولد بنيته في الاول نشبع حوايج ان شاء الله يا ربي. كيمقوني الحوايج نتاع البنيتات الصغارين. ايوا يلا زربي خفي رجلك. مريم عيات عيات عيات. بقات فيا ماما مسكينه اللي عيات ما كتقدرش دابا تمشي، كتزيد 2 متر وكتقول. عرفتي شحال من حاجة بغينا نزيدو نشوفوها، ولكن ماما ما قدراتش مسكينه. دابا ديك كرموسه ولا زعبوله ولا جرانه. يا مجيد سعد هذا الخامس. عوينه بطرطقات لي فخيتي، غادي نمشي ندوز لها الرقية هي وطونوبيلتها. وحنا دابا ندخلوا لسوق لاله جميلة. امال كيسد له السيد عيني. خالاتو اش عجبك؟ لا لا عجبني والو. انا عندي الذوق في شكل، ذوقي في شكل، انا ذوقي هادشي الذوق ديالها صعيب صعيب صعيب. شوفي خالتي والله واعرين واعرين هادو، والله الا زوينين. ما عجبني هذا. مريم اش عجبك؟ هذا الذوق نتاعت مريامه. انا عجبني الكحل. هادشي. شكرا اخويا. عرفتي شحال تصيد اليوم؟ حيت طاحت ديك الشتا رقيقه يا ربي تحفظ، جي كلشي كيزلق. هادي دابا راه واقيلا الثالثة اللي شفنا دابا، الثالثة ربي تسر. اللي غادي الله يديه في الجا واللي جا الله يجيبو في الجا، سيدنا محمد اجمعين اليوم. امين يا ربي امين. منين نقول لك يلاه عرفي واحد الروطار نتاع ساعتين اخالتي. حريتي الطيب. نقول لك هذا عرفي هذا وهكذا وهكذا. عرفتي خالتي كنت تتسنى فينا مسكينه شي ساعتين. حتى الطقس. والله الله يهدينا الله يعافينا. حنا هما الروطار. نتعصب ونعاود البراد ونعاود نتعصب ونعاود البراد. غادي ندير. الله يعفو الله يعفو. مريم اللي دارت هادشي كاملة خالتي. لا ماشي مريم. مريم هي اللي كدير المشاكل. كرينا كرينا. مريم هي مولات المشاكل. الله كون موجه هذيك الكاميرا اللي جالسة شوف اش غندير لك. مسكينه قياله نهار كامل وهي جالسة حداه مسكينه مقابله. وفي الشمس. وفي الشمس. وفي الشمس جالسة في الشمس فوق واحد الكرسي بحال يتيمة جالسة مكموسه. ما قداتش تفطر كاع. يكون لك في العون. جات طاح. دابا يقول ابراهيم ومشات قضات الغرس مكناس وحملات مكناس جايبه ليا. خالتي المحل دزنا بحداه واش عجبك؟ الجوج د الليل قضات الغرس. دابا شتي انا وخالتك صعيب باش نلقاو، ماشي ذوقنا صعيب، كيخصنا الصباط اللي يريحنا في رجلينا. غادي بيوتي قراي قراي باطويه مسكين حجره. خصو يكون confortable، خصو يكون رطاب، خصنا الجودة ماشي زعما خصنا الجمال والجودة. لا خصنا اللي يريحنا. وما يمكنش تلقاي اللي يريحك وزوين. يا زوين يا يريحك. انا بديت تريحني ما قريت معاه الجلابه هادي. ديري خرجت la mode. جات la mode السبرديله مع الجلابه خالتي. مع كانت قصيرة. قصيرة واخا اما جاية الجلابه حبس ما ما تحبس السبرديله. هو ديري الشيكي واحد الساعة جمعي راسك وديري السبرديله. ديري غير الشيكي واحد. القفه وكنديرها في ال sac. عرفتي وراه الناس مخنوق، ماشي عندهم الفلوس، مخنوقين فلوس. كتلقايهم كي كيبغيو يخرجوا كيلبسوا الصباط غير في ديك الخريجه اللي غيتصوروا بها، كي كيجيو يطلعوا للطوموبيل كيحيدوا هذيك ويجبدوا البانطوفه. ماشي شي وحده دايرة تتزدي مع سلطانه ميكا حتى هي عندها قناة، تقول لهم ما تصوفوش لتحت، عييت. صوروها الفوق. تتعيا. انا داك النوع. معلوم. والله الا انا داك النوع، اقسم بالله. كتعيا. انا كان واحد العام مرض لي واحد الصبع وكان كيكبر لي الضفار وتيشوف وزها عليا. داك الصبع، ايوا داك الصبع، داك شنو كنت الصبع. ندير؟ الله يجعلها مغفرة الذنوب. عرفتي انا دازت عليا المحاين كاملين. شنو كنت ندير؟ كنت تنقرا وتنقرا مع البعكاكين يا صحاب الطخ. واش تندير انا؟ تنمشي غير يمسحي داك الججر غير الضبابه تتبان. معليش، تندير انا تنمشي نعم سيدي، تنجيب واحد الصنداله ديال الميكا غزاله وكندير واحد التقاشر فشفشين. عرفتي ديال التقاشر دوك اللي تحت اللي تيكونوا من الفوطة. تحت، ومن التحت فيهم هذوك ديال الدراري الصغار، وتنجبدهم في ال cour بحال هكا. كنبقى جالسة بدوك التقاشر، ديك الصنداله ديال الميكا، حتى تنبغي نخرج، تنبقى نلبس برديه، تنطبع غير الدروج ولا داك ال ascenseur اللي كاين في داك l'école، الدروج ولا ascenseur، حدي الدرجة الاخرى كنجبد صنداله ديال الميكا في وسط الحبريه الاخر اللي لبست. كتشوف رجلي كتلبس، الناس كيبقاو يشوفوا. يقولوا لك شوفوا. ديال حتى واحد، لان انا اللي مضروره برجلي وخص الضفر ديالي يبرا مزيان. كتشوف داك الشيء اللي يصلح مزيان. حتى هي الاولى. ما تيبغيش تضيق عليه، تيخصو يبرا في خاطر. طيات الكوكوط الكبيرة من البلاكار الفوق طاحت لها على الطفل. على الضفر. عرفتي بقاو الدمايات وهذاك والضفر الضفر دخل مهرس. وسط اللحم الداخل، فهمتي؟ مسكين. فهمتي، وهي باش يجبدوا لي داك الضفر لقاو مشى لي في اللحم الداخل بحال انا عرفتي كيوقع لها هكاك، مشيت سديت عليا في البيت وانا كنشوف الدم تا يجيني سخفه. حيت اللحم باقي كان عييت. ماشي خطيه الكوكوط الصغيره. واحد المرة طاحت عليا الدكاكه عاوتاني المهراز قداك قداش دوك الخلاط الكبار، كل مرة شنو طيح عليا. تابعك عوينه خيتي من الصباح. ونفس الضفر، ماشي زعما نفسه هذاك الضفر هذا. راس المحاين. نفس الضربة. عليا وكنت خدامه انا ومينا ماما رجلي. ومشيت عند خالتي مينه تتكوي لي الضفران، واحد الحالة وما عمري ننسى هذاك الالم. شوف الالم كله، ولكن الالم ديال الضفر طاح عليك. عرفتي شنو هي خطيه ديال الكوكوت؟ هي هذوك الكوكوت الكبار ديال زمان طاحت عليا من عرفتي منين ولي واحد 2 متر ونص طاحت عليا نيشان على رجلي. غا متر ونص من 2 متر ونص. لا عالي، حنا عندنا الضالة عالية، اختك شي مرة ويشوفوا المشاهدين شي عالي. عندنا البلاكار عالي. مترو هذيك ولا هي كتعاود وانا عرفتي خاطري كنتفكر ديك اللحظة. عرفتي باش طاحت عليا الدم تلص في الكوزينة كاملة، حيت الضفر كامل دخل لي لداخل. كوينه بهذيك. وسبحان الله وخبره وبريت وكلشي، وكيطلع الضفر الجديد كيطلع فيه الشكل ديال ال cicatrice اللي دازني في هذيك الضربة، دقه متوارثه. هذا هو قلب الجراح. واخا انا نسيت ما نساش الضفر اللي كيطلع جديد كل عام كيطلع فيه نفس ال cicatrice ديال. يبقى يسولها مريم اش من مسحي مسحي. ديري سوي كلاص. مسحي مسحي مسحي. كيقول لها مريم اش من وجع دوزتي في حياتك، اش من الم حسيتي به من شحال هادي. انا شفت حاجة. الطوموبيل كضوي غير على راسها، ايه ما كيبانليش على الطوموبيل. خصني نحل الشراجم باش تحيد الضبابه، راه النفس ديالنا اللي كدير الزجاج هكا. حيت تشوفي بدا قدام تحيدش. حيت النفس. معيوشه هذا الطوموبيل مسكينه معيوشه. خصنا الضو برك غير الله يستر. لا ضو الماء ما كيبقاش، هادي لا ضو لا الماء، الموتور ما فيش الماء، الضو ما فيهاش. خمسة النفوس. ربي تيستر، شحال من طوموبيل شفنا تقعوات، ربي تيستر. ربك يحفظ. والله الا الطوموبيلات مريم ما عاد كتمشي غير بالرضا نتاع الوالدين بالدعاوي تاعك. كفوفنا راجل هازين كفوفنا وهي ما تحطيش يدك. هذا بالدعيوات. ماما غادا وكتقرا في القران. surtout هذا المتابعين ديالي تيقيلوا يدعيو معايا وعارفين الضو ما عنديش. ثم هو الضو ديالها. صافي. عليها الضو حتى توصل الاخير. ايوا الله يخليهم صحيحتهم. الله يضوي علينا في الدنيا والاخرة وعلى انفسنا. قالت لك خالتي غير نوصل والله ما نعاود. لا مازال تعاود، غير هو في الصيف كيكون كان كتنساش تكون القضية مبرده، ماشي بحال دابا. شي درسه. العار غير وصل. كيفاش دوك الركاب؟ حاولوا لي لاختي، حاولوا لي لاختي. معليش. عرفتي خلينا القدام، عرفتي اللي كيركب القدام كتكون عنده الخلعة مضوبله. حاولوا لي لاخيتي. انا ملي فاش كنجلس حداها تنبغي نقولها بحال هكا فراني، وكتلقاني كنفراني برجلي انا، راه ما عندي لا frein لا l'embrayage. يا ربي. بقيت تخدمي كتاب، كتاب يضر خدمي داك الكتاب هو اللي وقيلا تيسوق ولا ما نعرف. الله يلحقنا على، الله يلحقنا على. ما بقى لكم والو، هانتوما واحد كيلومتر ولا جوج ولا ثلاثة. هانتوما حجيتو. ان شاء الله. ما بقى والو. ان شاء الله. بالك الضد الحاج دابا معليش خالتي كتطلع على رجليك، طلع على رجليك، شوفي طلعي على رجليك ولا دقوا على شي دار نقول لهم لا لا الله. باش مشينا لطنجة خالتي الطاهرة وخديجة قالت لهم مساكن حتى شفنا الحاج بعاد وارتاحنا. ملي مشى في هاد الكورونا. عرفتي داك النهار، داك النهار راه كتساعف والله الا كتساعف. بغيتي يستر وصافي. راه كتلقاها والله الا. وحنا مريم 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 صافي ما عيا. انا اللي عييت، قلت sorry كون قلت لخالتي لا نديك معايا لطنجه كي غدير بحال داك المش لاصق في الحيط. لا اخويتي، لا. هبط كتسقيا تقيا. انت راني زعمت وليت نركب معاه. انت كتولي انا راه مصابني تيبغيو يطلعوا للفوق ويعاودوا يهبطوا. هذاك غير ربي وقفنا وصافي. لا هي مشكلة، هي كتقبل تقول لك الوايد حافيا الضو ما كاينش هذاك. كتعش لك الركاب. عيد دايبك نصيفطك ليه نيشان نيشان. الله يستر، الله يستر. يا ربي. تدير لك داك الموت الباطع حتى تركبك حتى تطم لا كتبقى عندك الروايد حفيانين الضو ما كاين. الطوموبيله راه قال لي ميكانيك الجاج مضبب. اخالتي الطوموبيله قال لي ميكانيك غير جربيها، واش بشكون المكناس دابا. ما بغاش يسكت له القلب. اسكتي العار العار. سلاك صافي، معليش معليش والله الا انا حمد الله على كرموستي واخا. الله يعاونك مع كرموس ما بغيناش، الله يعاونك بشوف كلشي ديالك. على نفس المرة قالت لنا راه غادي غير بربيطة السكون، ما قالتها لناش. حتى وصلوا لطنجه. راسها غير هي وخديجة ما قالوها لناش. وانا حسيت بيهم كنقول لهم ما يخليها حدايا ما تديهاش، عرفتي قلبي مزير عليا. الا باقي مزيرتي ما تمشيش. ما بغيتهاش تمشي ديك النهار. وهي مشات وجات اشتات. غير بالدعاوي ديالها باش لحقات. الا يدينا على جهدنا الله نقطع. ولا اللي ما علموا عليه جهدنا. دابا الله يحفظ راه الحديد المزيان وكيخلع في هذا الوقت عاد ما حرام. كنطلبوا الله السلامة. السلامة. اللي كنفيقوا الصباح كنحمدوا الله اللي كنتحركوا ونشوفوا بعويناتنا. بقى فيا غير داك الراجل اللي كان قدامنا ودخل في الركيزة مسكين. مشات للطوموبيل وكيضحك، والمشكلة نازل كيضحك واش مسكين. يدير؟ والله الا كيضحك. لا غير اللي راه كاين اللي كيولي كيتشوكا تيبدا ما يبكي تيبدا يضحك. انا داك النوع، انا اقسم بالله اللي كنتصدم كنتصدم النيت كنبدا نضحك. شي جابنا مليكة. بصح. دابا هي شحال واحد، دابا هي شحال واحد ما كيعرفهاش، ملي كتبقى تضحك كيسحب لهم الناس كتجي بحال كتشمت فيهم، وهي راه هكاك دايرة. وانا هكا دايرة، انا ملي كيضرني الحال بزاف ولا كنتصدم كنبدا نبكي، كنبدا نضحك بلاصة ما نبدا نبكي. انا عرفتي هاد اللحظة شكون شافها؟ عرفتي مريم، عرفتي مريم شكون اللي شافني مريم في هاد اللحظة؟ امي كنت عندهم فاش قالت لي راه باباك طاح، وبديت كنضحك لامي. عرفتي امي تخلعات، كنضحك كنضحك كنضحك، كتقول لي مالك؟ عرفتي حتى التالي شحال شي ساعة بديت كنبكي عاد استوعبت. انا داك الشيء، انا منين ما تبا الله يرحمو تما فين وقع هذاك اللي هذاك ال plan داك الله ال choc. الله الله. بنادم يتثبت. ما تقبلناهاش صراحة دابا ما عمرنا تقبلناها، ما عمرنا الحاجة اللي ما عمرنا ما تقبلنا حنا في الحياة ديالنا هو الموت دابا الله يرحمه. ماشي ملي كان مريض تكوني بالك معاه تكون ناقصه. الموت الفجأة. هو ما كانش مريض، هو ما تموت الفجأة عرفتي. كان صحيح ما كضرو حتى ما حاجة. نبغيناهاش وما تقبلنا الحاجة اللي ما عمرنا نتقبلوها هي هو الموت. بحال المرحومة عاوتاني مسكينه ما كانتش مريضه لا والو، حتى هي مات مسكينه مخطوفه. وتا لهنا المشاهدين ديالنا كنقول لكم شكرا بزاف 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 على تتبع الفيديو ديالكم حتى لهنايا، والحمد لله اللي وصلنا بخير وعلى خير. غامرت بهم صراحة الله عطاني غير نسيت طوموبيل وديتهم حتى المكناس وجيت غامرت واحد المغامرة خايبة بزاف، الله يهديني. وشكرا لكم، الله يخطيكم الله يكبر بكم، وشكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم. خوسيفينا وخوسيفينا تحبكم.